ولو بعيد الموت حق علينا، علي وعليكي. خلصنا بقى دنيا، خلصنا بقى، يمينا من هالسيرة. شو هذا يا؟ ليش أنا قلت شي بيزعل يعني؟ حطي عينك بعيني، حطي عينك بعيني يا غشيمي. اسفة يعني اضطريتيني أحكي هيك. انتي مالك دريانة بشي، ولك المصاري وعامي بعزقها جوزك ومالك عرفانة وين، والمحبس لي كله شايله من دياته طول الوقت، وإسا بدك تتساءلي مبيني مثل عين الشمس. خلصنا بقى دنيا، تلفتي لي أعصابي خلص. أمسيات رفيقتي خضرا بالضيعة أخذت جوزها عن حب مثل حكايتك فرد شكل، وجوزها شغيل بيعجبك يعني، ويوم ورا يوم هالرجال صار يغيب عن البيت وما يجي إلا بطلوع الضوء، وشوي ورا شوي بلش يبيع غرض ورا الرخر، غرض ورا الرخر من هالبيت. التلفزيون، البراد، الغاز، الغسالة. وين فكرك عم يروح فيهون؟ وين؟ على القمار والنسوان. الله لا يوجه لك الخير يا محروس يا ابن رطيكي، حلاله مال ولاده مصرياته. بقى انت حطي عقلك براسك واعرفي خلاصك يا سحر. دنيا. نعم. نحن شو لازم نساوي؟ إيها يسعد قلبك يسعد ربك، هيدا هو الكلام المزبوط. صار بدها دولة قهوة رخرة وصفني غير شكل. هاي خلص الخبزات وما شبعنا ابوي. ايه شو يعني؟ وجب لنا خبز، قطرميس الجبنة ولا بنه واعمل لنا ابريق شاي. ايه لا هلا زودتوها بقى، هلا بحسوا اهلي. لا ابو الريش، حط ايدك هون. ليه؟ كفك كفك. لا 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 كرمال الله، لا مشان شو؟ لا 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 خلص خلص خلص. شو؟ لا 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 دخيل عرضك. لا علي الصوت. لا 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 مشان الله. افتح افتح افتح. نيالك نيال قلبك، إذا بيضربوا مدافع فوق راسك ما رح تفيقي. نامي نامي.